السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة هتكلم معاكم عن موضوع مهم جدا، ويعني كتير من الناس سألتني عن الموضوع ده، ان وهو في روائح كريهة بتطلع من غسالة الأطباق. السؤال ده اتسألته كتير جدا، وفعلا انا واجهت المشكلة دي قبل كده والحمد لله حلتها. مشكلة بسيطة يعني وحلها بسيط ان شاء الله، هنناقشه مع بعض في الفيديو. اول حاجة بس حابة اناقشها معاكم، ايه سبب الريحة الكريهة لغسالة الصحون، او بعد ما بتغسليها يعني بتشم ريحة مش حلوة، بتغسلي الاطباق كده بتشم ريحة مش عاجباكي. اول سبب ده السبب الاساسي، وهو تراكم بقايا الطعام. يعني بعد طبعا ما بتغسلي طبعا بيبقى فيه في الاطباق طبعا يعني اي بقايا طعام، بواقي الطعام على الطبق بتنزل طبعا، بتتجمع في الفلتر، ومثلا زيوت دهون كل دي الحاجات دي بتتجمع جوه الفلتر. فده بيسبب طبعا رائحة كريهة، لانها بيتجمع وبيتخزن وبتقفلي الغسالة عليه، فطبعا ده بيكون ريحة يعني مش حلو خالص. طبعا ريحة يعني زي ريحة حاجة عفنة كده، يعني حاجة بايظة، فالريحة متبقاش حلوة ابدا. السبب التاني كمان هنشوف دلوقتي طبعا ايه الحل للمشكلة دي. السبب التاني كمان، وهو الكتمة زي ما بيقولوا، يعني المعنى العام يعني الكتمة، ان انت تبقي قافلة الغسالة طبعا مع الرطوبة، لان طبعا بيبقى فيه اكيد مية او بخار مية في الغسالة بعد الغسيل. بنكتمها وبنسيبها مقفولة. طبعا الكتمة دي بتسبب برضك رائحة كريهة، يعني اي حاجة مكتومة كده فيها جواها رطوبة مع الكتمة بتسبب رائحة طبعا مش حلوة خالص. تمام. وكمان لو سبتيها طبعا بقى، لو مثلا مسافرة او حاجة وسايباها مدة طويلة ما استخدمتش وقافلاها طول المدة دي، طبعا برضك اول ما هتيجي تشغليها مينفعش تشغليها على طول، لان هتحس ان هي ريحتها مش حلوة. يعني فاهمين قصدي؟ كأني اي زي مثلا التلاجة لما قافلاها وفاصلة الكهرباء عنها وقافلاها لمدة طويلة، ما ينفعش طبعا بنسيبها مفتوحة عشان تتهوى وما يبقاش فيها ريحة وحشة، او بنحط فيها الفحم عشان يسحب منها الريحة الوحشة. فما ينفعش يعني ايه تسيبيها. هنشوف الحل ايه دلوقتي. دي اول حاجة بس حبيت اقولها لكم الاسباب. هندخل على طول على الحلول عشان مطولش عليكم. اول حاجة، اول سبب اللي قلناه ان هو تراكم بقايا الطعام. الحل بتاعه ان احنا اول حاجة طبعا بنشوف الفلتر اللي هو الجزء اللي تحت ده. انتوا طبعا كلكم عارفين الفلتر هو الجزء ده. اول حاجة هنشيله وهننضفه مع بعض كويس جدا، وهنغسله كده مع بعض، وهنشوف ازاي هننضفه. ده اهم حاجة لازم تتنضف عشان ما يطلعش اي ريحة وحشة. تاني حاجة هننضفها مع بعض وهي رشاشات المية دي، شايفين دي؟ دي برضو هنفكها هوريكم ازاي، وهنطلعها وننضفها مع بعض، وهنشوف بعد كده هنعمل ايه. تعالوا بس هوريكم الاول هنطلع الفلتر والرشاشات ازاي ونكمل مع بعض. اول حاجة هنفك الجزء بتاع الفلتر ده، زي ما انتم شايفين هو في علامة هنا اهي، دي هنلفها كده تمام، وهيطلع معانا بكل سهولة كده زي ما انتم شايفين كده. طلعناه بالقطع الستانلس دي تمام. خلاص ده كده فكناه، هننضفه مع بعض اوريكم ازاي، بس هكمل وهفك الباقي الحاجات. تاني حاجة هنفكها مع بعض هي الرشاشات دي، رشاشات المية. هنطلعها كده بكل سهولة، بنضغط لأعلى، يعني انا شديتها زي ما شايفين اهو، هي كانت كده، شدتها لفوق طلعت معايا بكل سهولة. دي برضو هننضفها مع بعض. في طبعا في واحدة تانية هنا زي ما
ما شايفين ده الجزء الرشاشات التاني ده اهو في الجزء بتاع العلوي بتاع الاطباق لازق فيه من تحت. فانا طلعت الدرج وهفكه دلوقتي زي ما تشوفين من الجزء ده الماسوره دي، هفكها كده الفها كده وهشده لتحت كده هيطلع معاكي بكل سهوله. تمام اهو. دلوقتي بقى هننضف الحاجات مع بعض. دلوقتي يا حبايبي زي ما انتم شايفين اهو ده الفلتر اللي طلعناه مع بعض، هننضفه دلوقتي بكل سهوله. نفكك بس الاجزاء دي من بعضها كده. طلعنا شايفين الحاجات اللي عالقه جوه، شايفين دي حاجات بتبقى بقايا طعام، بقايا الدهون. شايفين كل ده طبعا بسبب رائحه مش حلوه ابدا لغسالة. تمام هننضفها مع بعض كده. بص دي هطلعها ازاي، سوري على المنظر يعني، انا حبيت اسيبها كده عشان انضفها معاكم واوريكم ازاي. شايفين الجزء ده بدخله لجوه كده، بضغط عليه في من الناحيه التانية كمان بضغط عليه كده تطلع معايا كده. تمام كده انا فككت الاجزاء من بعضها اهي. ودلوقتي هبتدي انضفها. هنضفها معاكم بالسفنجة كده ومية جارية عليها، المية كده شايفين. انا نبدأ ننضف كده. انا كمان جايبة فرشة اسنان كانت عندي من القديمة عشان ادخل في الزوايا دي. شايفين الزوايا دي خلاص دي كمان خلصت تنظيفها زي ما شايفين، رجعت ايه زي الجديدة، كله تمام كده نضفت خلاص. هنشوف كمان الرشاشات اهي. الرشاشات بننضف فيها ايه الفتحات اللي هي انتوا شايفينها دي عشان لو فيها اي حاجه. بصوا كمان من الظهر شايفين بيبقى عليها حاجات عالقه ازاي، دي بواقي بقى طبعا زيوت دهون. بننضفها كده بفرشه الاسنان بكل بساطه. الموضوع تمام كده. هكمل التانية بقى وهرجع لكم تاني عشان متقطعوش الفيديو. وكده حبايبي خلاص نضفنا كل الاجزاء اللي طلعناها مع بعض، الفلتر والرشاشات الميه. هنشوف بقى هنعمل ايه داخل الغساله نفسها، هننضفها ازاي. يلا بينا. هنا اهو انا نقلتكم داخل الغساله زي ما انتم شايفين ان في بقايا طعام برضو هنا، بقايا دهون وزيوت، حاجات متبلطه كده محطوط ملزقه فيها. دي برضو هننضفها بالسفنجه دي، ممكن احط عليها بس شويه خل وهمسحها بيها. تمام دلوقتي هننضفها كده بالسفنجه والخل اهو. شايفين بتتشيل على طول بكل سهوله. من الجزء اللي جوه ده من غير ما تفكيه ولا اي حاجه اهو كده اهو. شايفين نضف على طول ازاي. كل ده تنظيف يعني اساسي. ده طبعا الخطوات دي بنعملها زي ما قلت لكم كل غسله يعني. طبعا انت لما تعمليها كل غسله مش هتتراكم كده. انا سبتها تتراكم بقايا الطعام يعني والدهون عشان اصور لكم الفيديو ده واوريكم ان هي ازاي ممكن لو سبتيها من غير ما تنضفيها ممكن يحصل فيها ايه. فزي ما انتم شايفين تراكم عليها الدهون ازاي. فطبعا لو انت عملتيها كل غسله مش هتحتاجي تعملي كل ده ولا هتبقى يعني متراكمه قوي كده. ممكن هتبقى يا دوب الفلتر بس كده تشطفيه تحت الميه بس. تمام تمام كده. هكمل تنظيفها وارجع لكم. شايفين الميه اللي جوه دي كمان، دي هحاول اشفطها بالسفنجه كده. تمام الميه دي تمام. وكمان نضف الجزء بتاع الملح ده. انتوا شايفين الغطا الجزء اللي حواليه بيبقى برضه مجمع انفاخ كده. هنشيلها برضه بنفس الطريقه كده. هنضف الغطا ده على الحوض وارجع لكم تاني.
كده هو شكله بعد ما نضفته بالفرشه طبعا عشان شايفين في ثانيه فيه كتير. نضف اهو خلاص بقى جديد. هركبه تاني. تمام كده خلاص نضفنا الجزء ده. كمان في جزء مهم جدا بقى في التنظيف، ممكن يعني كتير مننا ما هياخدش باله منه، بس لازم تنضفيه. وهو الكاوتش ده. شايفين الكاوتش ده؟ شايفين ده الجزء ده لازم انتوا شايفين كده ندخله هنا طبعا كده اهو كده. بس كده تسمعي صوت الكبسة. تمام. ودي كده من تحت كده برضو تبقى داخله فيها كويس. تمام. وهنحطها بقى في مكانها ونلف الجزء ده كده هيوصل عند اللي تحت. هنركبه بالشكل ده كده، تضغطي عليه عشان يكبس. تمام كده ركب. اللي فوق هنعمله برضه فوق، هنعمل اللي فوق بنفس الطريقه اللي فكيناها بيها اهي. يا رب يكون شفتوني وانا بعملها اهي. اهي فكيتها تاني اهي واركبها بنفس الطريقه اهي. نص لفه بس كده خلاص. وكده ما تثبت خلاص يبقى كده ركبت قدامك. خلاص كده تمام، كل حاجه ركبت وتمام كده. وان شاء الله يا رب يكون الفيديو افادكم. متنسوش بقى لو عجبكم الفيديو لايك سبسكرايب وتفعيل الجرس، وانتظروا ان شاء الله فيديوهات تانية مفيدة باذن الله. يلا حبايبي استودعكم الله الذي. السلام عليكم ورحمة الله.